الحباب، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ورمضان مبارك سعيد عليكم وعلى جميع الأمة الإسلامية إن شاء الله. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الوصفة ديال المعجنات بالخضرة اللي تقدروا توجدوها بأي نوع من المعجنات، سواء les spaghettis ولا les macaronis، أي نوع كان عندكم متوفر كتوجدوهم بالخضره باش نخرجوا من ديك الروتين ديال la sauce tomate و les sauces blanches اللي معروفين وكنوجدوا بهم المعجنات. بالنسبة للمقادير ما كتحتاجوش بزاف المقادير، يعني كلشي كيكون متوفر عندكم في الدار. وانايا كنوجد الوصفة ديالي وانا كنقول لكم المقادير اللي غادي تحتاجوها. وكيف ديما فضلا وليس امرا تنقول لكم ما تنساونيش من الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تضغطوا على زر subscribe باش يوصلكم كل جديد الا كنتو كيعجبكم المحتوى ديال القناة. وعلى بركة الله نمشيو نبداو الوصفة ديالنا. كيف ما كتشوفوا معايا خديت مقلة درت فيها شوية ديال الزيت وشحرت فيها بصله مشلضه وشوية ديال الثومه وزدت عليه شي شوية ديال الملحة. كاسرونه اولا طنجره فيها الماء غليان زائد شوية ديال الملحة وشوية ديال الزيت، كنضيفوا اي نوع من المعجنات عندنا بغينا نوجدوا به هاد الوصفة وكنخليوهم يطيبوا. من بعد ما تشحرات ديك البصيله مع ديك الثومه كنضيفوا عليهم طريفات ديال الدجاج اولا ديال la dinde وكنخليوهم يتشحروا مزيان. وهنايا خديت فلفله خضراء، فلفله حمراء، خيزو والقرعه خضراء وضفتهم على داك الخليط ديال الدجاج اولا la dinde اللي مشحرين مع البصيله ونخليوهم يطيبوا مع بعضياتهم. غادي نزيد العطريه ديالي، عندي المعدنوس ميبس ولا كان عندكم طري من الاحسن، شوية د البزار، شوية د الخرقوم وشوية ديال الملون الاصفر وشوية ديال السكينجبير. وإلا كيعجبكم المذاق ديال la sauce soja تقدروا تزيدوها حيت كيجيو اكثر واكثر معلكين ب la sauce soja. وكنزيد واحد المعلقة ديال معلب الطماطم كنخلطها، كنخففها شوية بشوية ديال الماء وكنضيفها على داك الخليط وكنحرك مزيان، كنحرك مزيان مزيان مزيان. وهنايا عندي واحد الزلافه ديال داك الماء اللي طابت فيها اللي طابوا فيها المعجنات، كنضيف ديك الزليفه على الخليط كنحرك مزيان. وهنايا كيف ما شفتوا معايا هذوك les macaronis ديالي صفيتهم من الماء طايب وكنكب عليهم الماء بارد باش نوقفوا ليهم الطياب ديالهم. ومن بعد كنضيفوهم على داك الخليط ديالنا ديال الخضرة او ديال طريفه الدجاج او la dinde والعطريه اللي كنا درنا، وتنحركوا العناصر مع بعضياتها مزيان مزيان باش ديك les macaronis او المعجنات يتشربوا داك الخليط مزيان. وهكذا كيكونوا المعجنات ديالنا وجدوا، وثقوا بيا كيجي واحد المذاق زوين ومعلك ومبدل على la routine اللي مولفين كنديروها. وحتى بالنسبة لوليداتكم الا كانوا ما كياكلوش الخضرة فتقدروا تصاوبوا ليهم هذه، فاكيد غادي تعجبهم وغادي يستافدوا من هذيك الخضرة، وبصحه والراحة.